اسمع اسمع. اسمع. اسمع اسمع اسمع، انت اسمع اسمع خوي اسمع. عيده عيده عيده. احنا اجيناك وانت شيخ مدد، مو لو لا؟ يابا عيده عيده هسه عيده. ادري انت انت عيده عيده. انت وتعال. هو راح اعيدها، انت شيخ مدد مو لو لا؟ اي. وجيناك اني وهوني. الله اكبر. اسمع اسمع، عيب انت شيخ مدد. اسمع اسمع اسمع، اذا عمك فزع لك انا خالك هنا. قول ايه. اي. واذا سامسون هدت اليوم احنا شروم هنا. اي. وتوحى اليوم باكر نروح للحلاق. اي. ونزين اللحية والشارب نخليه. يا لحيته. اي شنو انت جبت لحية؟ يلا يلا دخل اكمل، احنا جيناك احنا الشيوخ اثنين. يا انت شيوخ اثنين. واذا انت توحى اليوم انا عمك هنا. ها اخوتي ها قول. يلا قول ها اخوتي ها. ها؟ ها اخوتي ها. ها. مبارك عرسك يا الهيبة، مبارك عرسك يا الهيبة، مبارك عرسك. يلا انت سوي لي وحده هسه، سوي لي وحده. يا عزاي تعود. بس واحدة شوية، مال انت مو الشيخ مدد قاعد تضحك علي؟ يا ابي اي اضحك عليك، انا ضايج. ضايج؟ طبعا ابكي ابكي اذوب اني. اجيب لك مال الحمام لو خي يولي ما يفيدك يونسك. اسمع اقول لك اني ضايج. هسه ما راح اسوي لي وحده، مو انا راني جاي بالطريق ولازم تسوي لنا وحده. منو اجي؟ هوني. الله توح الشيخ مدد. يا ابويا. يلا سوي لي وحده. ازيك هذا فيديو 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 اجزلك. ايه انت ايش حاط بوجهك؟ والله اريد اقول لك اني دين دين. ايش بيه وشك عندي؟ ايش بيه؟ وجهك ممشي؟ وشك وشك. ايه ايه قرب السماعة. ايه ها اخوتي ها. خارية. شنو خارية؟ فتحة. شنو؟ مو عيب انت شيخ لو منيوج؟ يا بعد بيك ليش غلطت علي؟ عبد الله حبه.